من أهم سمات المجتمع الناجح المتكامل أن يكون في بنيانه متماسكا تجمعه لبنات مخصوصة تمثل حقيقة أفراده وبنيه لا تختلف فيه لبنة عن أخرى ولا فرق فيها بينما يكون منها أسفل البناء أو أعلاه، لأن البناء لن يكون راسيا इसको मोड़ के अपनी गोद में रख लें, मैं ज़रा आगे चला जाऊँगा, आवाज़ साफ़ हो जाएगी, 50-60 लोग सुन रहे हैं। هذه هي
غير